6-0 مع البرتغال. شكون قال المغرب غيخسروا 6-0 مع البرتغال كاس العالم U17؟ بالنسبة ليا شاد التصريح هذا اللي كنشوفوا فيه دابا، انا بالنسبة ليا خطا كبير. تلوح هاد الضغط كامل على دراري يلا عندهم 15 عام و17 عام، يلا غيكتشفوا الكره، مشاو لكاس العالم في قطر وما ادراك ما قطر. قطر تدخل لها بعدا بلا ما تلعب coupe du monde، قطر بعدا غادي تدخل لها غتلف. كاس العالم في قطر، مازالين صغار ولحتي اليوم الضغط ديال ال U20، يلا داو coupe du monde، خاصكم حتى نتوما داو coupe du monde. والكلمة ديال القجع، اسمع اسمع الكلمة ديال القجع. Et notre rendez-vous, c'est le match de la finale, إن شاء الله, là-bas. Bon courage. انا بالنسبة ليا الماتش الاول خسارة ب2-0، الماتش الثاني خسارة ب6-0، دابا حنا خاسرين ب 8-0 وكنتسناو نربحوا الماتش الثالث ونتسناو الاخرين كلهم يخسروا باش المغرب يدوز كافضل troisième. شيء مستحيل، بعدا كيبان ليا مستحيل. انا بعدا ما كنامنش باه. كلشي انتقدوا في la Coupe d'Afrique U17 اللي ربحاتها المغرب، كلشي انتقدوا، انتقد ال système ديالو، انتقد اللعابه اللي كيعزلهم، انتقد les changements ديالو. ما دار حتى شي حاجة باش يطور نفسه وباش يطور ال système jeu ديال المنتخب ديال U17. النتيجة خسارة مذلة في كاس العالم.